قارون. وقارون جاء ذكره في سورة القصص، وجاء ذكره كذلك في سورة العنكبوت. قال الله عنه: إن قارون كان من قوم موسى. فأما موسى فلا خلاف أنه موسى بني إسرائيل عليه السلام، لكن قول الله جل وعلا إن قارون كان من قوم موسى يحتمل معنيين. المعنى الأول أن يكون من قوم موسى، أي أن يكون قارون من بني إسرائيل. والحالة الثانية والمعنى الثاني أنه يحتمل من قوم موسى الذين بعث إليهم، فيكون قارون من الأقباط من آل فرعون. وقد يقول قائل إن جماهير العلماء من السلف والخلف على أنه من بني إسرائيل، حتى قال بعضهم إنه ابن عم لموسى. لكن يشكل علينا الأخذ بهذا القول من باب أننا لو قلنا إنه من بني إسرائيل كيف يتأتى لنا أن نفهم أنه يؤتى تلك الكنوز وذلك العطاء ويعيش فيه في زمن فرعون دون أن يتعرض فرعون وآله له؟ هذا صعب. وإن قلنا إن هذا بعد خروج موسى من أرض مصر، فإن صحراء التيهة التي كانوا فيها ليست مجالا للكنوز والذهب والفضة والافتخار على الناس، هذا فيما يغلب على الظن. لكن كما قلت إن جماهير العلماء على أنه من بني إسرائيل. الله يقول إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم، تجاوز الحد. ثم ذكر الله جل وعلا بعضا من نعمه على هذا العبد، قال وآتيناه من الكنوز. وينصرف الكنوز إلى الذهب والفضة، لأن العملات الورقية معلوم لم تكن آنذاك موجودة، فتنصرف أول ما تنصرف إلى الذهب والفضة، وهي من أعظم زينة الدنيا. فقال الله وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة. فإذا كانت تلك مفاتح خزائنه وكنوزه فكيف بالكنوز نفسها؟ إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. ليس المقصود أن الله لا يحب الفرحين مطلق من يفرح، لأن الله قال وبفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. لكن ننظر إلى العبد فيما فرح، بما فرح. فإن فرح بالدنيا وبطغيانه وعلوه واستكباره قلنا له إن الله لا يحب الفرحين. وإن كان فرحه بفضل من الله ورحمة آتاه الله جل وعلا إياها فحق له أن يفرح. ولا تفرح إن الله لا يحب الفرحين وابتغي فيما آتاك الله الدار الآخرة. إن الإنسان يعطى عطايا ويوهب مواهب من رب العالمين، ينبغي أن تكون عونا له على طاعة الله، لأن الحياة الحق يوم يلقى الله. وابتغي فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا. بالغ بعض المفسرين فقال إن النصيب من الدنيا أن يذكر الإنسان كفنه فقط، وعندي أن هذا فيه نوع من المجازفة. والنبي صلى الله عليه وسلم تمتع بشيء من الحياة الدنيا وإن كان قليلا، وقال الله تبارك وتعالى قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق، وقال يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم، إلى غيرها من الآيات في هذا السياق. ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغي الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. هنا إن الله لا يحب المفسدين على إطلاقها، لأن الفساد شر كله. أراد أن يظهر جبروته ما عنده من مال على قومه، قال الله يذكر ذلك فخرج على قومه في زينته في كامل هيئته، حوله من يخدمه حشمه، من يتكفل بحمل أمواله، فخرج على قومه في زينته وأضحى فتنة. والفتن لا يقف عندها أحد أكثر من ذوي العلم والإيمان. قال الله فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. قبلها لما عوتب ماذا قال؟ قال إنما أوتيته، أي هذه الكنوز هذه الأموال هذه الحياة التي يعيشها، على علم عندي، أي على قدرة ودراية مني بكيفية جمع المال، بكيفية جمع الأموال واستثمارها ونيلها والحفاظ عليها. وتبرأ من نعمة الله جل وعلا عليه. قال الله يخاطبه أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون. لا يسألون سؤال استفهام، لكنهم يسألون
سؤال توبيخ واتهام. وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت فلنسألن الذين أرسل إليهم إلى غيرها من الآيات. المقصود قال الله جل وعلا: فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا. أفئدتهم أفهامهم تجعل من الحياة الدنيا حدا. يا ليت لنا كلمة تمني مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. قال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن. خير من كنوز قارون كلها، خير من كنوز قارون كلها. ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. أضحت المسألة الآن كما تلحظ مسألة تردد، نظرة دنيوية ونظرة شرعية، ولا أحد أحكم من الله. حكم الله فعلا لا قولا. قال الله: فخسفنا به وبداره الأرض. الآن أنخ مطايا ذهنك. تأتي أحيانا للناس يا أخي زلازل فتذهب فيها بيوت، قد تكون بيوت أشرار وقد تكون بيوت أخيار. يأتي أحيانا طوفان ماء فيغرق فيه ناس أخيار ويغرق فيه ناس أشرار، وكل يبعث على نيته. لكن لا نستطيع أن نقول عن هذا الطوفان أو عن ذلك الزلزال أنه عذاب، لأن كيف يكون عذابا وقد هلك فيه أخيار؟ ولا نستطيع أن نقول إنه منحة ونعمة وقد هلك فيه أشرار. لكن هنا ماذا قال الله؟ قال: فخسفنا به وبداره الأرض. فالخسف وقع فقط على قارون وعلى الدار التي يسكنها، ليعلم كل أحد أن هذا ليس قدرا عاما وليست زلازل شاملة جائحة، وإنما هو عذاب وخسف نازل على عبد بعينه طغى وتجبر وبغى. قال الله: فخسفنا به وبداره الأرض ووالله لا يقدر على هذا إلا الله. فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. فلا هو الذي انتصر بنفسه ولا هو الذي انتصر بجمعه، ومن ذا الذي يقدر على مغالبة الله. وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس قبل أيام كانوا يقولون يا ليتنا مكانه، يقولون كأن كلمة تعجب، كأن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. آمنوا حينها أن الله جل وعلا يعطي من يشاء ويمنع من يشاء، ولا أحد متحكم في الرزق إلا الله، والله فضل بعضكم على بعض في الرزق ولا رازق إلا الله، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه. وليست كثرة الرزق بدلالة على رضوان الله. وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. ليست دلالة كثرة أموالكم وأولادكم على أنكم على هدي وطريق مستقيم. فهنا قال الله تبارك وتعالى: وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر لولا أن من الله علينا لخسف بنا. فالله جل وعلا رحمهم يوم أنه تبارك وتعالى أرجع أمرهم وأجل شأنهم وأخر حالهم حتى يتعظوا بغيرهم، ويكأنه لا يفلح الكافرون. ثم أخبر الله جل وعلا أنه ما اشرأبت أعناق ولا تعلقت أفئدة بأعظم من أن تتعلق بالدار الآخرة. لكن السؤال: لمن الدار الآخرة؟ قال الله: تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. الناس في هذا المجال أيها المبارك 4 أحوال. شخص يريد العلو، يريد أن يأمر وينهى، وهو حتى لو وصل إلى مستوى الأمر والنهي لا يفسد، هذا حال. وشخص لا يريد العلو، إنما يريد الفساد، يحب أن يكون قاطع طريق ناهبا سالبا هكذا، فهذا يريد الفساد. كم حالة؟ حالتان. آخر عياذا بالله يريد العلو والفساد، يريد أن يصل إلى منزلة يأمر فيها وينهى وهو في أمره ونهيه يفسد في الأرض.
هذه الحالة الثالثة، جمع ما بين إرادة العلو والفساد. الأول يريد علوا فقط لا فسادا، والثاني يريد فسادا لا علوا، بقيت واحدة. آخرون جعلني الله وإياكم منهم لا يريدون علوا تكبرا وظهورا على الناس ولا يريدون فسادا. قال الله: تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا. فالآخرة لمن يطلبها وفق الطلب الشرعي الذي كتبه الله لها. الله يقول: ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. هنا يقول الله: والعاقبة للمتقين. وهذا أمر حكمه الله وقضاه، أن العاقبة لأهل التقوى. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. نعم، فسرت الأرض هنا بالجنة، وفسرت بالأرض التي نعيش عليها، وهو الأظهر واختاره جمع من العلماء. والمقصود أن التقوى إذا قرنت بالصبر ينال الإنسان مبتغاه، كما قال الله: إنه من يتقي ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. نخلص أيها المبارك من هذا العلم وخبره قارون أن الرب تبارك وتعالى يحكم ما يشاء ويفعل ما يريد، وأن هناك عصاه جبابرة ظنوا أن النعم التي أوتوها نالوها بكسبهم ونسبوها إلى أنفسهم، ونسوا فضل الله جل وعلا عليهم، وعاندوا كلامه وحاربوا أولياءه وأعرضوا عن هدي رسله، فأذلهم الله جل وعلا أيما ذلة، كما حكى الله عن قارون الذي تحدثنا عنه: فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. والمال أيها المبارك زينة من زينة الحياة الدنيا، وهو أعظم الفتن. والنبي صلى الله عليه وسلم أخبر أن فتنة أمته المال، كل من أراد أن يطلبه بغير وجهه بغير حقه فلم يعرف ربه حق المعرفة. ومن اتقى الله جل وعلا في هذا المال وأخذه بحقه وأنفقه في حقه قدر له أن يكون يوم القيامة من الفائزين. فالنبي صلى الله عليه وسلم أخبر أنه لن تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن 4، وذكر فيها: وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه. هذا ما تيسر إراده وتهيأ إعداده عن خبر قارون. نسأل الله التوفيق لما يحب ويرضى، ونستعين به جل وعلا في كل آن وحين، والحمد لله رب العالمين.